طلبتوا مني كتير قوي اعمل لكم تجربتي مع التقشير البارد، عشان كده استغليت الاجازه وقلت اعمل تقشير بارد قدامكم بالخطوات، اصور لكم يوم بعد يوم ايه اللي بيحصل بالظبط، عشان بنات كتيره بتبقى عايز تعمله وخايفه، بنات كتيره بتبقى متوقعه منه مثلا نتائج زياده شويه عن الحقيقه او ما بتبقاش عارفه هو بيعمل ايه بالظبط. عشان كده قررت اطلع لكم في النور واوريكم شكل بشرتي قبل، بدون اي ميك اب، بدون اي حاجه خالص خالص. بس هنحط كريم التقشير البارد مع بعض، حتى هوريكم طريقته تتحط ازاي، ونصور يوم بعد يوم ونشوف ايه الفرق. يلا بسرعه كده نحط طبقه بسيطه على كل الوش، ما عدا طبعا منطقه تحت العين او حوالين العين. ده بصوا ده شكله بيطلع كده ماده صفراء، بنحطها زي طبقه خفيفه كده. بصوا انا كده حطيت طبقه كامله زي ما انتم شايفين، طبقه بسيطه. الكريم ده نفس الكريم اللي بيستخدموه في العيادات بالظبط، عشان كده ان شاء الله النتيجه اللي هتلاقوها معايا هي نفس النتيجه اللي هتلاقوها في العيادات، عشان الناس اللي تكون راحه تكون عارفه ايه اللي بيحصل بالظبط. طبعا بيلسع شويه شويتين كده 3 في الاول، انا حاسه لسعان دلوقتي. بس انا هسيبه على وشي 8 ساعات واغسله بعدها، ويوم بعد يوم ان شاء الله اصور لكم. ولو الفيديو ان شاء الله طلع نتيجته كويسه اكيد هيطلع لكم النور على طول. السلام عليكم، معاكم منى صبري دكتوره صيدلانيه، وبعمل لكم فيديوهات كتيره عن البشره والشعر والصحه العامه. ما تنسوش اول حاجه تدوسوا على الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من القناه اول باول. كمان ما تنسوش تروحوا على الفيسبوك والانستجرام، بنعمل ستوريز وبنعمل هناك مواضيع تانية كتيره مهمه، وتقدروا تسالوا كل الاسئله اللي تيجي في بالكم في جروب الفيسبوك بتاع البنات. النهارده هنتكلم عن التقشير البارد، واحد من اسهل واسرع وامن الحلول السريعه اللي بنات كتيره بقت بتلجا لها لما يكون عندها مشكله عايزه تفتح بسرعه، عايزه مثلا تحل مشكله اثار الحبوب، وفوائد كتير قوي هنتكلم عنها النهارده. هوريكم كل اللي انا عملته والخطوات بالتفصيل، وايه التطورات اساسا اللي البشره بتمر بيها، عشان تبقوا عارفين ان كل ما تعملوا كده ايه اللي هيحصل، وتتوقعوا منه ايه وما تتوقعوش منه ايه، عشان برده في بنات بتبقى متخيله منه نتائج واو في حاجات معينه، بس دي مش حقيقيه قوي. فهكلمكم عن كل حاجه بالتفصيل وبصراحه. انا اساسا ما طلعتش اعمل الفيديو ده غير بعد محاولات منكم، وبعد ما جربته مع نفسي، عشان انا بعمله في البيت يعني. بعد ما جربته 4 مرات علشان اتاكد من مدى امانه، جربت 3 مرات على بشرتي ومره اندر ارم، واتاكدت ان هو امان 100% قبل ما اتكلم عنه. وبرده انا مش بعمل الفيديو ده علشان اقول لكم يلا كلكم هاتوه اعملوه في البيت، لا بالعكس، انا بس بنقل لكم تجربتي والخطوات زي ما قلت لكم، واللي انت هيحصل معاكم بالظبط، عشان البنات اللي بتخاف وبتشوف او بتحب تشوف التجربه الاول على حد، لو هتعمليه في عياده فتبقي عارفه ان ده اللي هيحصل معاكي ان شاء الله بالتقريب يعني. انا عملته في البيت لسبب ان اولا مواعيد ظروفي وشغلي، مش عايزه ابقى محكمه بمكان بوقت معين مثلا المفروض ما انزلش بعده، لا عايزه احط وقت ما انا حابه. وبرده بصراحه في فرق سعر، يعني انا مثلا لما اجيب سعر الكريم ب8 جلستين في العياده، اعمل بيه، عملت بيه دلوقتي 4 جلسات مثلا ولسه مكمل معايا، ممكن اعمل بيه 3 أو 4 كمان. بس انا كمان قبل ما حتى اجربه واشتريه مع نفسي في البيت كنت مجرباه مره على الاقل في العياده، اتاكدت ان انا جلدي مستحمله، عرفت مثلا الطريقه اللي بيستخدم بيها، عرفت اللير او الطبقه اللي بتتحط بتكون قد ايه. جربت الاول الاكسبيرينس نفسها كامله في عياده، ولقيت ان هي كل الفكره هم بيحطوه خلاص وانت بتروحي، مش اكتر من كده. قلت خلاص طب انا هجيبه واعمل كده في البيت. لكن زي ما قلت لكم ستيل لحد دلوقتي انا ما بنصحش بيه غير لحد يكون متاكد 100% ان بشرته مش حساسه، متاكد ان هو عنده خبره وبيعرف يتصرف
وبقاله فتره بيعمل سكين كير، جرب حاجات كتيره وجربات تقشير عشان يبقى عارف انه في اي حاجه يقدر يتعامل معاها ازاي. لكن هو امان 100%. لكن باكد تاني عشان انا عارفه ان في ناس ممكن تعجبني ودكاتره يطلعوا يقولوا لي لا انت بتعملي حاجه غلط في البيت او في عياده. بصوا عشان اكون صريحه معاكم، هي كل اللي بيعملوه في العياده اعتقد اي حد جربه كده، بتروحي تحطيه يقولك روحي اقعدي كذا، تقولك التعليمات بس. فانا بقول اعملوا كده لو انتوا عايزين تعملوه في البيت براحتكم، بس في نفس الوقت تكونوا مجربين على الاقل مره في العياده. وانا حتى اقول الفيديو ده مش اعلان، والكريم ده انا شاريه بفلوسي، وكمان مش هسيب لكم اي لينكات ولا اي حاجه تشتروها منه، انت اساسا براحتكم اللي عايزين يجيبوه هيدوروا وهيعرف يتصرف وهيعرف يجيبه. التقشير البارد كمصطلح او كلمه بارد كنايه عن انه نوع خفيف وامن على البشره من انواع التقشير الكيميائي اللي كان بتتعمل زمان، اللي كانت بتوصل لطبقات اعمق من البشره، فبالتالي كان لا قدر الله ممكن تحصل منها حروق والتهابات ومشاكل وتجيب نتيجه عكسيه باستمرار. فهم عملوا التركيبه بتاعته دي علشان تبقى امنه واقل، بتشتغل على الطبقات السطحيه بشكل اكتر، فيبقى امان للبشره والمناطق الحساسه بالذات. اما التقشير الكيميائي بنصح بيه اكتر للجسم، مفيش منه اي مشكله. طيب التركيبه بتاعته ايه، او ايه الفرق ما بين كل الانواع اللي بنسمع عنه دي؟ هو مفيش تركيبه ثابته ليه، هو بيعتمد على الاحماض او احماض الفواكه، الجلايكوليك اسيد واللاكتيك اسيد وكل الحاجات دي، وممكن كمان بيكون معاه ساليسيليك اسيد، ممكن كمان يضاف عليه بعض المواد المفتحه. هي بتبقى تركيبه تفتيح لطيفه، ومعاها برده مواد تقلل شويه من الالتهاب عشان زي ما اتفقنا يكون بارد وامن على اي مكان في الجسم. هل تركيبته ثابته؟ قلت لكم لا، هي بس شركات، كل شركه بتعمل تركيبه كده فبتسميها ده التقشير البارد بتاعها. يعني بنسمع مصطلحات كتيره قوي او انواع كتيره قوي من التقشير، زي الجرين بيل اشهرهم كمصطلح يعني، وفي الاميلان، في السايمون، في الجاندك، في الميلا زي اللي معايا دي كلها. يا جماعه الناس هتقولي ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق شركات، زي مثلا دواء معين بتنتجه كذا شركه، فهي كده كريم تقشير بارد بمكونات فيها اختلاف بسيط بتنتجه كذا شركه. انا ميلا ده اللي جبته لان هو ده اللي انا قدرت اوفره في البيت، يعني قدرت اوصله في البيت، وفي نفس الوقت لقيته في العياده اللي انا عملت عندها تقشير بارد، فقلت خلاص ده سيف وانا جربته على نفسي فهجيبه وهعمل نفس الخطوات في البيت. يعني مثلا اللي معايا ده اللي هو الميلا، هتلاقي الاكتيف انجريدينت بتاعته بتعتمد على اللاكتيك اسيد، حمض اللاكتيك، الجلايكوليك اسيد، في هيدروكينون للتفتيح، في كوجيك اسيد برده للتفتيح، في فيتامين سي، وفي فيتامين اي، وفي اربيوتين كمان للتفتيح. فزي ما قلت لكم ده هو مش بقول ان ده احسنهم، انا حتى ما اقدرش اقول لك ان الاحسن لان ما جربتش الباقي عشان اقارن. ده اللي انا قدرت اوفره في البيت، قدرت اشتريه وجبته وعملته، والنتيجه بتاعته كانت مقبوله الى حد ما بالنسبه لي. طريقه الاستخدام حتى بتكون موضحه عليه. للوش والاماكن الحساسه ممكن نستخدمه متوسط 6 ساعات، تمام. للجسم ممكن توصل لحد 10 و12 ساعه. تاني يعني هي المفروض ان من البشره مثلا البشره ممكن نقول مثلا ايه 6 7 ساعات، المناطق الحساسه نخليها 5 ساعات، الجسم حسب المنطقه في الركب والاكواع ممكن بعض الدكاتره بيقول لك تسيبيه حتى لحد 12 ساعه، تمام، عشان طبعا بيبقى مناطق اسمك فبنحتاج طبقه اكبر وقت اطول عشان يشتغل على الطبقات دي وان هو يقدر يقشرها صح. تعالوا نكمل التجربه ونشوف الفيديوهات اللي صورتها ونشوف ايه النتيجه. صباح الخير، عاملين ايه؟ النهارده كده تالت يوم بعد جلسه التقشير. انا عملت الفيديو الاولاني ده كان يوم التلات، طبعا سبته 8 ساعات. اول ساعتين بيحرق جدا جدا عشان لو حصل مع حد ما يبقاش خايف او مخضوض، ده طبيعي. بعد ما بتغسليه بنرطب وشك، بيبقى مشدود مسمر شويه. يوم الاربع طول اليوم وشي برده مشدود شويه ومسمر عن اللون الطبيعي، وده طبيعي لان كل ده بيتقشر. ابتدى التقشير يحصل يوم الاربع بالليل حاجه بسيطه، الخميس الصبح بقى اللي هو كان امبارح وشي كان مقشر شويه. طبعا المفروض ما نخرجش، ولو ابتدينا نخرج يبقى كمامه من الظهر ونحط سان بلوك. النهارده كده الجمعه زي ما انتم شايفين بقى، احاول اقرب لكم عشان تشوفوا وشي عامل ازاي. وشي ابتدى يتقشر، ابتدى اللون ده الغامق اهو زي ما انتم شايفين، والفتح بقى ده اللي تحت، وفي تقشير يعني all over my face كله مقشر. وهنا طبعا عشان انا حطيت بس انا هستنى بقى كمان نشوف النتيجه النهائيه بعد ما التقشير يخلص خالص ونشوف ايه اللي هيحصل. النهارده الحد خامس يوم بعد جلسه التقشير، كده وشي اقدر اقول ان هو قشر تماما. انتظر ايه من جلسه واحده، وايه اللي لاحظته من جلسه واحده؟ الجلد، عارفين اللي هو البيبي سكين، جلد الاطفال، هي طبعا بسبب تقشير طبقه الجلد الميت دي فبتحس ان ملمس الجلد ناعم قوي، طبقه فعلا جلد جديد زي الاطفال.
توحيد لون البشره، عارفين يعني الحمد لله بقاش في فرق بين هنا وهنا بسبب الفتره اللي فاتت كنت بنزل في الشمس كتير. اثار الحبوب لسه موجوده، خفت بنسبه بسيطه شويه. يعني في المجمل كده اللي انا انتظره من جلسه واحده التقشير اللي هو اول حاجه النضاره. انا بصراحه لما بعمله مثلا عندي مناسبه بعدها باسبوعين بيعمل نضاره حلوه قوي. يعني ممكن تعملي مثلا قبل الفرح كنضاره وتوحيد لون البشره لو انت بشرتك مسمره مثلا من الشمس درجه او درجتين، تمام. ممكن تعملي جلسه واحده. كمان بيفرق في اثار الحبوب بس مش هيخفيها من اول جلسه. اثار الحبوب بتحتاج جلستين لثلاثه. كذلك لو انت عندك كلف بقع غامقه بزياده قوي ممكن نحتاج من 3 ل4 جلسات. فعشان ما نبقاش متخيلين او حد يقول لنا هتعملوا جلسه واحده وتلاقوا جلسه بتكرر جلسه فلوس، لا، لازم تبقي عامله حسابك من الاول. حسب لو انت عندك فعلا اثار قديمه او غامقه شويه. انا وشي كان للاسف متبهدل اثار عشان الفتره اللي فاتت استخدمت غسول كده بهدل وشي، لكن اللي فرق معايا قوي النضاره والبشره جميله كده وشكلها حلو وناعم، وفي نفس الوقت توحيد لون البشره من الشمس. دي يعني اكتر حاجه فعلا انا بحبها منه او بعملها بعد مثلا تعرض فتره للشمس. فلو انت عندك بس حاله كلف شديد شويه او بقع غامقه او اثار حبوب شديده ممكن هنحتاج اكتر من جلسه. ممكن تعملي جلستين مثلا يتاثروا معاكي الطريق شويه وبعدها تكملي مثلا بكريمات تفتيح. طيب ايه اهم النصايح اللي انصحك بيها اثناء وبعد استخدام الكريم او الماسك بتاع التفتيح؟ اول حاجه انت اول ما تحطيه تكوني غاسله وشك تماما تماما تماما. ده على اعتبار انك هتعمليه في البيت او حتى هتروحي عياده هتخليكي تغسلي وشك تماما. هتحطيه في اول ساعه وساعتين هتلاقي فيه التهاب او يعني حرقان شويه، ده طبيعي جدا. هنلتزم بعد الساعات اللي الدكتور هيقولها لنا بالظبط حسب انت هتستخدميه على انهي منطقه وهنغسله. اليوم اللي بعدها ما نستخدمش غسول او اي حاجه كيميائيه جديده ولا نستخدم سكراب ولا اي حاجه تقيله. بغسل ممكن بفوت يوم ما غسلتش في وشي واليوم اللي بعده عادي برجع اغسل وشي بغسول لطيف، ما اعملش اي تقشير ولا اي سكراب لوشي. واهتم بالترطيب جدا جدا. حاولي ترطبي كتير قوي على قد ما تقدري، ده اهم حاجه. ونحاول ان احنا ما ننزلش الشارع، ولو هننزل يبقى لازم نحط سان بلوك وبلاش نقشر القشره بايدينا عشان الحركه دي وحشه جدا وبتعمل التهاب. سيبي وشك يقشر لوحده، انت بس ترطبي وهو هيقشر لوحده. الموضوع كله ما خدش مني 5 ايام، ممكن مع حد تاني ممكن ياخد اسبوع. مش فتره طويله يعني، مش مستاهل انك تستعجلي ولا تقشري القشور دي. لو انت عملتيه اكتر من جلسه فعلا مش هتلاحظي بس النتيجه في التفتيح والاثار، لا احنا عارفين كمان ان التقشير ليه دور في المسام الواسعه ان هو بيقلل منها شويه، وكمان للتجاعيد الخفيفه بيكون كويس جدا جدا وبيعمل فيها فرق شويه. بس يعني الكلام ده للناس اللي بتعمل اكتر من جلسه. الخلاصه اللي انا عايزه اقوله لكم في الاخر ان التقشير البارد ده من اكتر الحاجات فعلا الامنه اللي بتديكي نتيجه سريعه في النضاره وتوحيد البشره، بس ما تستنيش منها برده نتائج واو قوي غير بعد كام جلسه. كمان يعني انصحكم لو بشرتكم وجسمكم لو جربتوا مره في اي مكان في عياده التقشير ولقيت انه تمام معاكم مش بتحسس منه اعملوه في البيت. لكن منطقه البكيني بالذات دي اللي بقى ما انصحش ابدا اي حد خالص يعملها في البيت. تحط طريقه معينه ولازم الدكتور وتكون عارفه هتحطه فين مش هتحطه فين، فدي ما انصحش بيها في البيت. مفيش فرق كبير قوي ما بين الانواع، فروقات بسيطه، هي بتبقى تركيبه متقاربه. يا رب يكون بس الفيديو وصل لكم الفكره اللي انا عايزاه، وحاولت اطمنكم واقول لكم الدنيا تمشي ازاي وان هو امن فعلا. واي اسئله تانية تحت هتلاقوها او يعني اكتبوها في الكومنتات وهرد عليها ان شاء الله. واشوفكم الفيديو الجاي على خير ودمتم حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.